تحية طيبة مشاهدينا الكرام. إلا بغيتي تتفرج على الماتش ديال المغرب ونيجيريا مجانا، أقول مجانا، تبع هذا الفيديو حتى الاخر ودير معك واحد ال like. إذا كما هو معلوم فالمغرب يستضيف هذا اليوم نيجيريا على الساعة 9 مساء بتوقيت المغرب، الجزائر وتونس. الماتش منقول على beIN Sports بالمقابل وكذلك الرياضيات TNT، ولكن حنا غادي نتفرجوا على الرياضيات TNT بالمجان على قمر بدرسات رقم 26 شرق. ما عليك الا كان تشد الطبسيل وتقلبوا جهة الشرق 26 سهله. خلي الطبسيل ديالك على النيلسات وقلبوا بشوية جهة الشرق، جهة فين منين كتطلع الشمس، وحتى غادي تشبر هاد التردد اللي غادي نحطو لكم هنا امامكم. هاد التردد اللي كتشوف هنا امامكم، قلب على هاد التردد في الطابلو. ملي غادي تشبر هاد القناة ديك الساعة غادي تقلب على الرياضيه، راه كاينه تما الرياضية TNT. الا ما لقيتيهاش انا غادي نحط لك هنا التردد ديال الرياضية كذلك، وتفرج بالصحة والراحة مجانا بدون انقطاع، صوره واضحة بال full HD. تحياتي لكم.